صباح الخير عليكم خوتي. هذا فيديو نديره تاع صباح ربي على 6 تاع الصباح. راك تشوفوا الثلج او داير حاله، الله يكون في عون الحراقه ان شاء الله يا ربي. و روحوا شوفوا كاش ما نسترزقوا ان شاء الله، ربي يفتح علينا ان شاء الله ويفتح على كاع المؤمنين. ماشي سهلة اللي واحد يحرق، على كل حال ان شاء الله كل واحد حراق يلقى وين يبات ان شاء الله يا ربي. الناس تهلا فيه parce que مع هاد البرد هذايا ان شاء الله ماشي واحد يحرق هكداك في باطل، ما يجيش هكداك. لازم يكون métier في يدو، لازم يكون عنده وين يبات، لازم يدبر كلش ان شاء الله. ان شاء الله على كل حال راكم تشوفوا واعر الشي surtout في l'Europe. حنا رانا في بلاصة واسمها Val d'Aran، ماشي بعيدة بزاف على la Suisse. او داير حالة الثلج هنايا. ان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله. راكم تشوفوا واعر شي، هو malgré هو شباب الحال، مليح الحالة هذه انتيك مع الثلج bien انتيك، بصح واعر بزاف. ان شاء الله تهلاو فيكم، ما تنسوناش بدعاويكم. وهاد الفيديو spécial من خويا حسام السياسي وجميع ولاد حومه ان شاء الله. السلام عليكم، تهلاو في روحتكم، سلام.